هذه الايام تحتضن مدينه مراكش المؤتمر الرابع اللي كتنظموا المساحه ديالنا كل اسبوع كل اسبوع الاول من شهر مارس. هذا العام الحمد لله حنا في الدوره الرابعه وكتشهد هذه الدوره واحد نجاح كبير، مشاركه بزاف الاخصائيين العالميين اللي جاونا من جميع انحاء العالم، من الولايات المتحده، كندا، انجلترا، هولندا، فرنسا، وبزاف ديال المشاركين اللي جاوا من الدول المجاوره، الجزائر، تونس، والسنغال ودول اخرى. وهذه المناظره الغايه منها هي التباحث في اخر ما جد في هذا النطاق ديال الخصوبه والحلول اللي نقدروا نعطيوها للناس اللي عندهم هذا المشكل ديال العقم، مع واحد نسبه النجاح اللي هي ديما حنا كنحاولوا باش تكون نسبه عاليه بسبب هذا واحد الثمن البهيض اللي الناس كيخلصوه في هذه المحاولات، باش نعطيهم الحظوظ الكامله اللي كيتم لهم هذاك الحلم ديال ولد ولا بنت تختار كما كيقولوا بالانجليزيه. والحمد لله حنا غاديين في هذا المنوال مع هذه المشاركه ديال هذا الاخصائيين اللي غادي يعطيونا التقنيات اللي كنتمناو في المستقبل يدخلوا لبلادنا، وان شاء الله كنحاولوا التنظيم هذه باش نفتحوا على العالم بما فيه العالم الانجلو ساكسون بالثقافه ديالو بالتطور ديالو. و حنا غاديين في هذا الطريق ان شاء الله ونتمنوا التوفيق والنجاح ان شاء الله. Et donc là, aujourd'hui, je suis présent au 4e symposium de fertilité de Marrakech. C'est une rencontre extraordinaire parce que c'est une rencontre de médecins locaux, de médecins qui viennent pour le symposium, qui viennent d'Afrique, qui viennent d'Europe, des orateurs européens, moi-même qui viens d'Amérique du Nord. Et tout ça, c'est un échange de connaissances. Et le but, c'est d'améliorer justement la prise en charge des femmes, et surtout au Maroc. Donc améliorer les protocoles, améliorer les connaissances, et en espérant que ça va être utile pour toutes nos patientes. Avant de sortir, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne YouTube. Partagez la vidéo, dites j'aime. Et suivez la maison sur les réseaux sociaux.